الجهة هذه باذن الله تكون مشاركة مباشره. الجوج ديالنا بدعم من المبادره، ماشي؟ الله يوفقك. آمين، شكراً. من الاندياش. واه. اي والله يوفقك. امين. السلام عليكم. تعاون كفليح الزي الصحراوي بين الاصالة والمعاصره. حنا جينا من مدينة العيون نمثلوها، جينا لجهة بني ملال خنيفره باش نجيبوا المنتوج ديالنا ونشاركوه مع خوتنا هنا ويعرفوا منتوجاتنا ويعرفوا زينا. الحمد لله لقينا استحسان كبير من عند الساكنة ولا من عند الغرفة اللي دائما كتعيط لنا وكنشكروها من هذا المنبر. ودوزنا هذا الافتتاح بخير وعلى خير. نتمنى ان شاء الله نمشوا في هذه المسيرة طويل ونعرفوا منتوجاتنا المغرب كامل. وحنا الحمد لله هما سفراء بلادنا لهذه المناطق، كنعرفوا الثقافات، نعرفوا منتوجاتنا، نعرفوا ماسكات، نعرفوا الروايح. والله لا يحاشم ومرحبا وسهلا. صحة، لاباس، على خير. بنات. السلام عليكم، معكم بشرى الربيعي، مسيره ديال تعاونية بشائر الربيع بجماعة الترابيه القطايه، دائرة قصبة تادا. بالنسبة للمنتوجات اللي كنخدموا هي الزربيه الاطلسيه وكذلك اللباس التقليدي ديال النساء بالرنده وبالكروشيه بالعماره بالتنبات ديال العقيق. كذلك كنوعوا بالنسبة للزربيه، كنديروا بها اللباس اللي هو تيكون عصري. وبالنسبة للموزون وهادشي كاع اللي تيحتاجوه في المناسبات، اللي بغى شي حاجة مرحبا به. كان عنده شي عرس، كانت شي مناسبة ديال وطنية ولا دينيه، مرحبا، راه كاع اللباس كنخدموا به. كذلك بالنسبة حتى للزربيه الاطلسيه، جميع العبارات اللي بغاو الناس، اي زواقه بغيتو اطلسيه مرحبا. كتميز وكترمز سميتو الهوية ديالنا المغربية. بالنسبة حنا مشاركين في هذا المعرض هذا ديال الصناعة التقليدية الخاص بجهة بني ملال خنيفره، اقليم بني ملال، اللي كان تشرفنا بالزيارة ديال السيد وزير ديال الصناعة التقليدية والسيد الوالي والادارات الحاضنة لمشروع الصناعة التقليديه. ومرحبا بكم حتى نتوما الصحافة معنا. كنتمناو ان شاء الله الناس ديال الجهة ديالنا يجيو يزوروا هذا المعرض ويشجعوا الصناعة التقليدية ويشجعوا الصناع ديالهم، راه بيهم باش تهز الصناعة التقليدية ديالنا وديال بلادنا. وشكرا للصحافة ديالنا، تبارك الله عليكم. اللي دارت الوزارة يعني. هي اللي جابت لنا الوزارة ماني راشد، كاين عريفه جديده، قال لك وصل صابني كان صوب زنوده، قال لي حلهم تحليل. صحة، لاباس، كلشي بخير، الله يحفظك، تبارك الله عليك، الله يوفق. امين يا رب. صحة، لاباس، كلشي بخير، الله يوفقكم، الله يسركم. السلام عليكم، شحالكم؟ نتمنى لكم كامل تكونوا بخير وعلى خير. معكم زينب ابراهيم من تعاونية بيد الله في طرق جمعية التراث الصحراوي الحساني. انا جيت من مدينة كلميم. والله اول مرة كنشارك في جهة بني ملال. الحمد لله دائما مشاركين معاهم في المعرض ونتمناو اننا نكونوا خفاف ظراف على قلبهم بحكم التعاونية تنتج الزي الصحراوي وكذلك الماسكات الصحراويه، النيله الصحراويه. عندنا ياسر من ال produits cosmétiques صحراويين 100%، طبيعيين 100%. نتمنى انكم نعودوا خفاف ظراف كيف قلت لكم على قلبكم ونعودوا حاولنا اننا نوصلوا التراث الصحراوي للمغرب كامل. وني بكم، مرحبا وسهلا.